تعالوا مع بعض نشوف شلون يشتغل منتج التنحيف، برنامج Feel Great من يونيسيتي. طبعا ال balance انتم راح تاخذوه قبل بربع ساعة من الاكل. شوفوا لي هو ايش قد ثخين، وكل ما يظل اكثر راح يثخن اكثر، اي يعني هذا دا يتلبس كل الدهون المتراكمة وكل الدهون الصعبة يلي ما دا تطلع من جسمك صار لها سنين. هذا يتلبس كل هاي الدهون ويطلعها بقوة. طبعا هذا اليوم اني دا احكي عنه لانه اني اليوم شفت بعيني. اليوم اللي كان وياي على البث المباشر شاف زوجي شقد كان اكله قليل. طبعا البرنامج هذا تقدرين تاكلين بيه شنو ما تريدين، بدون حرمان، بدون diet، بدون اي شيء، راح تنحفين. ليش؟ لانه انت من تشربين هذا المنتج قبل بربع ساعة من الاكل دا يحسسك بالشبع، بنفس الوقت دا ينطيك الفيتامينات يلي انت ما تلاقيها بالاكله نفسها. طبعا بالفيتامين A، الفيتامين B، الفيتامين C، الفيتامين E، بالبايتن، بالزنك، وبشغلات ومعادن والياف هوايه. منتج مصرح به من دائرة الغذاء والدواء، ومصرح به من دائرة الغذاء والدواء ب 66 دولة. تقدرين تفوتين على الرابط.